معظم الناس قد يمر بهذه الحالة مرة واحدة على الأقل في حياته، لكن البعض قد تستمر معه وتدمره. هو أحد اضطرابات القلق، يتميز بمجموعة من نوبات الهلع المتكررة والغير متوقعة، بمعنى أنها تحدث فجأة بدون سابق إنذار. أول نوبة هلع تحديد جتني في عمر 14 سنة في المدرسة. كان أي شيء ممكن يوترني، أي حوالي نظرة، كلمة، أي شيء. فجأة اللي أحس إنه في ضربات قلب مو طبيعي، يعني ما حد حيفهم الموضوع ده إلا اللي عدى نوبة الهلع. هي حالة مفاجئة من الخوف الشديد، تكون مصحوبة بمجموعة من الأعراض. خوف مفاجئ بدون أي مبرر، بدون ما في أي خطر يعني، لكن أنت تحس بالخوف. فجأة حسيت إني انفصلت عن الواقع، بديت أرجف، أبغى أبكي، أحس بتنميل بأطرافي، قلبي يضرب بسرعة، ما أقدر أتنفس كويس. وأنا ماشي في السيارة، ماشي في الخط، أحس إنه أنا في عالم ثاني. يوصفوا نفسهم إنه أنا ممكن أنجن، ممكن يصير فيني شيء، أوكي، ممكن أسوي شيء غير مقبول اجتماعياً قدام الناس. هل سبق أن تعرضت لنوبة هلع؟ أجرى فريق سلامتك هذا الاستفتاء على تويتر، وكانت الإجابات كما توقعنا. تمر نوبة الهلع على معظم البشر ولو مرة واحدة في حياتهم. من أسباب التأخر في العلاج وجود بعض المفاهيم الخاطئة أصلاً عن الطب النفسي أو العلاج النفسي. يعني بعض الأشخاص يعتقد أنه لو دخلت في دوامة العلاج النفسي ما راح أطلع من هذه الدوامة، الأدوية النفسية بتسبب لي إدمان، الجلسات النفسية مجرد كلام وسواليف، إيش بتغير فيني؟ وش بيشوفوني الناس؟ وش بيحسبون فيني؟ يعني مو كل الناس واعية على هذا الشيء. يعني تعرف في ناس كثير عندهم معتقدات جن، سحر. بعض الأشخاص ما يبغوا يواجهوا نفسهم، يصير عندهم صعوبة في إنهم يواجهوا نفسهم أو إنهم يفتحوا على نفسهم أبواب هي مغلقة أساساً. التأخير له مضاعفات. أولاً شدة المرض راح تستمر وراح تزيد مع الوقت. صرت أخاف إني أنا أطلع مكان، وسواس إنه أنا إيش حيصير في مين حينتبه على أهلي. لما أطلع من البيت مع أهلي كان في نص الطلعة وأنا قاعدة معهم أتوتر وتجيني نوبة هلع، فكانوا كلهم يتضايقون، فكنت أنا أتضايق إني أنا ضايقتهم، فصرت برضو ما أطلع معهم. عادة التفسير يكون كارثي، إنه بيصير فيني شيء، فتفسيرهم للأعراض هو السبب الرئيسي في زيادة الأعراض وزيادة القلق. احنا نقول للشخص في البداية يذهب للفحص العضوي، يذهب إلى مستشفى، يذهب إلى الطوارئ، يذهب إلى طبيب الباطنية حتى يتأكد إنه ما عنده شيء عضوي، لأنه قد تكون عنده مشكلة. في خلال 5 شهور كل يومين 3 أيام أروح الطوارئ. تحاليل، أشعة سليمة، ما فيك العافية، بس كنت أتألم، ما كنت أعرف إن هذا الشيء من نوبة الهلع. إذا عملوا الفحوصات وقالوا له كل شيء سليم والمسألة متكررة ولا زالت تجي نفس الأعراض، هنا من الضروري أن يتوجه للعلاج النفسي. تشتد المعاناة حين يشعر المصاب بانفصاله عن واقعه وتخدر عاطفته وحواسه، لأن هذه الأعراض تقود إلى التشوش الذهني والاغتراب عن البيئة وفقدان الشخصية. السؤال الآن، إذا كنت تشعر بأي اضطراب، هل أنت مستعد للمواجهة وإن تطلب الأمر زيارة الطبيب النفسي؟ بعض الحالات قد مجرد تكتفي بالعلاج من خلال الجلسات النفسية مع المعالج، يعطي بعض الإرشادات، بعض التوجيهات، وربما أشهرها العلاج السلوكي المعرفي. تتراوح الجلسات من 6 ل 12 جلسة. وعلمتني لما أنا يعني أكون مقبلة على نوبة هلع أحس كيف أتصرف معها من فنيات، علمتني إياها، كانت زي الواجبات تعطيني إياها. بعض الحالات لا، قد تكون متقدمة شوي، قد تكون الأعراض شديدة شوي، تحتاج إلى التدخل الدوائي. التدخل الدوائي زي مثل ما قلت بالجملة آمن، في الغالب نستخدم مضادات القلق. البعض يقول هذه مهدئات، لا هذه مش مهدئات، مثل ما في أدوية تعالج قرحة المعدة، أو أدوية تعالج الضغط، أو أدوية تعالج السكر، هذه أدوية تعالج هذا الاضطراب. الدكتور قال أنت في البداية لازم تاخذ لك كورس علاجي. وكثير من الحالات التي مرت علينا بدأوا العلاج، خلصوا الكورس العلاجي، تحسنت أمورهم، وقف العلاج. وفي حالات لا، احتاجت أنها تستخدم العلاج لفترة أطول، فلا يستعجل الواحد. بعض الأشخاص مجرد يأخذ العلاج شهر شهرين يقول أموري تحسنت، يوقف العلاج. مع الوقت بديت
أتحسن. يعني لو لا قدر الله يعني بعدين أنا خلصت من علاج جتني نوبة هلع مرة ثانية، إيش بسوي؟ أنا عرفت كيف أتعامل معها. شاركت في بودكاست، يعني ارسلت له قلت له أنا أبغى أشارك عشان أبغى الناس تفهم. الذي يأتي للعيادة أحيانا يعتقد أنه الوحيد اللي عنده هذه المشكلة، فبالتالي علاجها صعب. لكن لما أقول له كثير مروا بنفس الآلام وبنفس التجارب وتجاوزوها وتحسنت أمورهم، يشعر بنوع من الراحة أن في غيري عنده نفس المشكلة واستقرت أموره وتجاوزها. مجموعات الدعم ستؤدي نفس الفعالية لما يجتمعون مع بعضهم، وهذا يتكلم عن تجربته وهذا يتكلم عن معاناته وكيف تجاوزها، أكيد لها مفعول كبير جدا على الشخص وعلى الناس اللي حوله. اللي يمر في هذا الموضوع نفسه يحط في راسه إن كل شيء قاعد يصير معه وهم. لازم تكون عندك إرادة بنفسك أنك تتخطى الشيء ذا. إذا أنت ما ساعدت نفسك ما حد يقدر يساعدك. ما يسمع كلام الناس اللي حوله، لا تروح تعالج، مو زين، الناس بيتكلمون عنك، لأن ما حد راح يتضرر إلا أنت. العلاج النفسي فعال ومفيد، وكثير ممن جربوا العلاج ذكروا قال حياتي قبل العلاج اختلفت عن حياتي بعد العلاج. بل بعضهم كان يقول لي اكتشفت اني كنت في معاناة، اكتشفت اني ما كنت عايش الى ان بدأت في العلاج النفسي. لمحارب الهلع اللي ما زال يخوض معركته ببسالة، تذكر أنك بالاتجاه الصحيح. وعيك هو بوصلتك للخلاص، والحياة تبتسم لك كل ما واجهت مخاوفك بشجاعة، وانطلق بثقة وأمل إلى استعادة ذاتك وسلام. سلامتك.